السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا غرزة جديدة. غرزتنا شكل من أشكال غرزة الموجة، شكل جميل جدا وسهل وبسيط في نفس الوقت. الشكل بتاعنا النهاردة أو غرزتنا النهاردة نقدر نشغل منه حاجات كتير جدا، نقدر ندخله في الملابس زي بلوزة، شال مستطيل، كارديجان، فستان، نقدر نعمل منه حاجات كتير جدا، وندخله كمان في ملابس البيبي، نعمل منه بنطلون أو جاكيت أو بلوفر أو فستان للبنوتة، بيكون جميل جدا ومميز في نفس الوقت. نقدر نشتغله باكتر من لون ونقدر نشتغله بلون واحد زي ما احنا حابين، بس بيكون مميز جدا لو اشتغلتيه باكتر من لون، خصوصا لو عملتي القاعدة بتاعتك لون، ولو عملتي طبعا اللون بقية الغرزة بلون تاني او بخيط شنجام ملون. نقدر كمان ندخلها في المفروشات، تقدري تعملي منها مفرش سرير قطعة واحدة، او مفرش سفرة قطعة واحدة، او ستارة كمان قطعة واحدة، باستخدام طبعا الخيوط الخاصة بكل شغل من الحاجات اللي احنا قلنا عليها دي. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بس قبل ما نبدأ الفيديو، اتمنى طبعا الغرزة بتاعتي النهاردة والفيديو ينول اعجابكم. لا تنسوا اذا اعجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان دايما فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض النهارده بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. هنبتدي نشتغل ب 22 سلسله. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه عشان نبتدي نعمل سلسله، بجيب الخيط بتاعي، بسيب منه مسافه وبلف الخيط حلقه على الهوا بالشكل ده. بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. علشان ارتفع سلسله بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. زي ما احنا شايفين، هسيب اول سلسلة واروح لتاني سلسلة واشتغل غرزة حشو. وغرزة الحشو بشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل في السلسلة بتاعتي، بيكون عندي حلقة امامية الفرونت لوب والباك لوب، الحلقة الخلفية والمطبل في الخلف. بدخل في الحلقة الخلفية اللي هي بعيدة عن وشي، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه، وبكرر السطر بتاعي كله، بيكون كله بغرز الحشو زي ما احنا شايفين. هكمل السطر بتاعي غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزة عندنا هنشتغلها مع بعض عشان نبتدي نغير اللون بتاعنا. بيكون عندي حلقة على الإبرة، بدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج. لو بكمل بنفس اللون هسحب الخيط وأخرج من الحلقتين دول بنفس اللون. لو هجيب لون جديد بجيب اللون الجديد، بسيب خلاص الأبيض وأجيب اللون الجديد وألف حلقة على الهواء وبدخل بقفلها عقدة بداية. بسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. الخيط الأبيض هسيبه في نفس المكان، مش هسحبه دلوقتي لأني هبتدي أسحبه بس في السطور اللي فوق. هرتفع كام سلسلة؟ سلسلة واحدة بس، وهي سلسلة ارتفاع غرزة الحشو. بلف شغل الناحية التانية، باخد معايا ايه في ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين، ده حرف الفي او رقم السبعة. باخد معايا طرف خيط البداية، ولو انا طبعا في شغل محتاج ان انا اسحب الخيط نفسه اللون التاني بسحبه معايا. هدخل اشتغل فوق اول غرزة غرزة حشو، بدخل تحت حرف الفي، بيكون معايا كمان الخيط اللي بسحبه معايا على الابرة، واشتغل من فوقيهم غرزة الحشو. تاني غرزة كمان بتكون غرزة حشو. الغرزة اللي جاية بتكون غرزة نصف عمود. بشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، بيكون معايا حلقتين. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة، 1 2 3. الغرزة اللي جاية بتكون غرزة عمود بلفة، وبشتغل بعديها كمان 4، يعني 5 غرزة عمود بلفة على 5 فراغات جايين. طيب ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بيكون معايا حلقتين. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. كده 1 2 3 4 5. ارجع غرزة نصف عمود، والغرزة اللي جاية بتكون غرزة حشو. الغرزة اللي جاية باخد سلسلة واحدة بس، تحت السلسلة دي بسيبها مبشتغلش فيها، واروح للفراغ اللي بعدها واشتغل غرزة حشو. ارجع تاني اكرر نصف عمود، 5 عمود بلفة، 1
2 3 4 5 نصف عمود، بعد كده حشو حشو. اخر غرزة بتكون جايب كيرف مايل، ما ننساش العدد بتاعها. السطر اللي جاي هيكون معايا بنفس اللون، هشتغل نفس تكرار اللي انا اشتغلته ده بالظبط. هرتفع سلسلة، الف شغلي الناحية التانية، اول غرزة بشغل فوقيها حشو زيها، واللي بعدها حشو، اللي بعدها نصف عمود، نفس تكرار الغرز بتاعتي. 5 غرزة عمود بلفة فوق 5 غرزة عمود بلفة كده، 1 2 3 4 5 اللي جاية نصف عمود، اللي جاية بتكون حشو فوق السلسلة، باخد سلسلة زيها وبسيب السلسلة وبروح للحشو، بشتغل حشو، ارجع نصف عمود، 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 نصف عمود، حشو، واللي جاي حشو هنبتدي نغير اللون تاني للون القاعدة بتاعتنا. هدخل الف الخيط واخرج، بسيب بقى الخيط اللي هو اللبني، بسحب الخيط الابيض من الحلقتين الموجودين عندي على الابره بالشكل ده. ببتدي ارتفع برتفع سلسلة واحدة بس وبلف شغل الناحية التانية. اللون اللبني هنرجع له تاني في نفس المكان، فمش بسحبه معايا. هشتغل حشو على كل الغرز اللي بتقابلني بالشكل ده كده، حشو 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 لغاية ما اوصل لفين، لغاية ما اوصل للسلسلة اللي في المنتصف هنا يا بنات. افضل اشتغل حشو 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 لغاية مكان السلسلة كده. وصلت لمكان السلسلة زي ما احنا شايفين، اشتغلت على كل الغرز اللي قابلتني غرز حشو. عندي هنا السلسلة دي المفروض انا اشتغل مع حشو في المكان ده، لكن انا هسيب السلسلة اللي فوق وهسيب السلسلة اللي تحت وهنزل للحشو. فاكرين الحشو اللي كانت تحت خالص، تحت السلسلة اللي احنا كنا سايبينها؟ هنزل هسحب الخيط واخرج واشد الخيط بالشكل ده واشتغل غرزة الحشو بتاعتي. انا عملت كده غرزة حشو غرزة حشو ساقطة، بحيث ان انا خليت الالوان بتاعتي تتداخل مع بعضها زي ما احنا شايفين. طيب انا كده اشتغلت غرزة الحشو دي فين؟ فوق السلسلة، مكان السلسلة دي اهي. هروح بقى لغرزة الحشو اللي بعدها وابتدي اشتغل غرز حشو طبيعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. برجعها تاني مكانها لان انا كنت شادة المكان جدا. هرجع تاني بقى اشتغل غرز حشو فوق كل غرز اللي موجودة عندي في السطر اللي فات، غرزة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. اخر غرزة اهي، ما ننساهاش دايما بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي السطر اللي جاي كمان بيكون كله غرز حشو، بس غرز حشو بقى فوق كل الغرز، وما عنديش اي غرزة ساقطة ولا حاجة، يعني بشتغل غرزة فوق كل غرزة تقابلني. اشتغل السطر بتاعي كله وارجع لكم نكمل مع بعض غرزة حشو فوق كل غرزة تقابلني. رجعت لكم تاني، واخر غرزة معلش نشتغلها مع بعض. اخر غرزة زي ما احنا شايفين رجعت فيها حلقة. ليه رجعت الحلقة دي؟ عشان انا عايزة اسحب الخيط اللي هو اللون التاني من الحلقتين الباقيين عندي زي ما احنا شايفين. هرتفع بقى السطر ده هرتفع، انا عايزة مكان الموجة يكون مختلف عن مكان الموجة اللي كان تحت. يعني شايفين المكان اللي هو شكل الموجة ده او العيون دي اللي كان هنا باللون اللبني، انا عايزة اخليه في مكان تاني فوق. هرتفع 1 2 3 سلسلة والف شغلي الناحية التانية. اول فراغ انا خلاص اشتغلت فوقيه، هروح للفراغ اللي جاي كمان عمود بلفة، لان اول 3 سلاسل بعتبرهم عمود كده 2، والفراغ اللي بعده كمان عمود بلفة.
الفراغ اللي بعده هيكون غرزة نصف عمود، الفراغ اللي بعده هتكون غرزة حشو، وارجع اخد سلسلة بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل غرزة حشو. بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين بالشكل ده هرجع تاني واكرر بعد غرزة الحشو نصف عمود، بعد كده 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5. ارجع غرزة نصف عمود، بعد كده غرزة حشو، سلسلة بسيب تحتها فراغ واعمل حشو، وارجع اشتغل نصف عمود، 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 عمود. اخر فراغ عندنا جايب كيرف مايل ما ننساوش زي ما احنا شايفين. بصوا بقى اللي حصل ايه، ان انا مكان عندي الموجة بدل ما كان هنا وهنا بقى عندي هنا الموجة دي واحدة والتانية اتقسمت على الجنبين، نصها هنا ونصها هنا زي ما احنا شايفين. هرجع اكرر السطر اللي فات بالظبط هو برتفع 1 2 3. اول عمود اشتغلت فوقيه عمود، العمود اللي بعده عمود، اللي بعده عمود، نفس الترتيبة هي ما بتتغيرش، اللي بعده نصف عمود، بعد كده حشو، سلسلة فوقيها سلسلة، الحشو فوقيها حشو، نرجع نصف عمود، 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5. ارجع نصف عمود، حشو فوق الحشو، السلسلة فوقيها سلسلة زيها وبسيبها واروح للحشو، ارجع نصف عمود، 3 عمود بلفة فوق ال3 عمود بلفة كده، 1 2. التالت بيكون فوق تالت سلسلة ارتفاع 1 2 ورقم 3، بدخل واشغل فوقيها غرزة عمود بلفة، بسحب حلقتين وباخر حلقتين بصوا هرجع تاني عشان بس تعرفوا بنغير اللون ازاي. في غرزة العمود بلفة في نهاية السطر هلف الخيط على الابرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، بعد 1 2 تالت سلسلة بدخل والف الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا حلقتين، هسيب بقى اللون اللبني وابتدي تاني اسحب اللون الابيض من الحلقتين اللي عندي على الابرة بالشكل ده اهو. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية، هشتغل غرز حشو لغاية ما بوصل لمكان السلسلة اللي في المنتصف هنا اللي عندي كده، 1 2 3 4 5. وصلت المكان السلسلة اهو شايفين، هسيب السلسلة اللي فوق واسيب السلسلة اللي تحت وانزل للحشو اللي كانت تحتهم، ومن الخلف اسحب الخيط واخرج واشد الخيط لفوق كده واعمل غرزة الحشو بتاعتي الساقطة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هرجع اشتغل على كل غرزة تقابلني غرزة حشو لغاية ما بوصل للسلسلتين دول، وبعمل فيهم زي ما عملت هنا بالظبط كده، حشو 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 حشو. وصلنا للسلسلتين، بسيب السلسلة اللي فوق واللي تحت وبنزل في الحشو اللي تحتهم، من الخلف اسحب الخيط واخرج واشد لفوق واعمل غرزة الحشو بتاعتي
واشتغل بقى على كل الغرز اللي تقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي غرز حشو. وناخد بالنا ان احنا في نهاية السطر دايما بنوصل لنفس العدد اللي ابتدينا بيه. يعني احنا معانا 21 غرزة، لان احنا سيبنا طبعا سلسلة من ال22 بقى 21 غرزة. بعد كده بتفضل معايا هي نفس العدد. في تالت سلسلة بشتغل غرزة الحشو الأخيرة بتاعتي. السطر اللي جاي بيكون كله حشو، بس على الحشو بقى اللي احنا اشتغلناهم كلهم زي ما احنا شايفين. وبصوا في النهاية الغرزة بتاعتي بتكون شكلها ايه. السطور اللي جاية كلها يعني اللي جاي ده غرزة حشو زي تكرار، ببتدي بقى اكرر زيه زي السطر اللي جاي. السطر واحد، يعني بصوا السطر اللي جاي هو تكرار سطر رقم واحد، وبعد كده هكرر السطر رقم اتنين وتلاتة، وبعد كده اربعة وخمسة، وبعد كده ستة وسبعة وتمانية، وهكذا. السطر بتاعي كله او السطور بتاعتي كلها اللي جايه بتكون تكرار للسطور اللي احنا اشتغلناها كلها مع بعض. الغرزه بتاعتي زي ما احنا شايفين غرزه من الغرز الزخرفيه الجميله المميزه، لكن سهله جدا في نفس الوقت. اتمنى ان هي طبعا تنول اعجابكم. ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.